مصطفى طلع ايش مكتوب؟ الاكل مجاني ولكن بشرط. مصطفى عجب، ايش هو الشرط؟ خلينا نفوت نسال صاحب المطعم. يعطيك العافية معلم، صحيح الاكل ببلاش؟ مزبوط استاذ، الاكل ببلاش ولكن بشرط. واستاذ وشو هو الشرط؟ الشرط بسيط جدا، ممنوع تطلع من المطعم قبل 3 ساعات. معلم ما دام الاكل ببلاش خلينا نضل 10 ساعات. على راحتكم، انا ما عندي اي مشكلة. مصطفى اليوم بدنا ناكل اكل عن سنة. والله حتى ما اخلي شغله بالمطعم وما اكلها. امشي لشوف. مسو دير بالك، هذا مطعم محترم وفخم كتير. ايه وايش يعني؟ يعني اذا بدك تطلب شيء بتقول له please garçon. please garçon. اهلا وسهلا شباب، تفضلوا شو بتحبوا تاكلوا؟ نزل لي اكبر منسف عندك. انا بدي جميع انواع المقبلات، عبي لي الطاولة كلها. شو يا شباب، الملح جاهز؟ جاهز استاذ. بس ديروا بالكم تكتروها، بعدين بيحسوا علينا، تمام؟ يلا الله يقويكم.